فيديو النهارده بقى مختلف تماما عن كل الفيديوهات اللي انا نزلتها قبل كده. مش جايه اعلمكم فكره جديده. النهارده هنفتح مع بعض كرتونه بقى لها عندي سنتين تقريبا. طول الوقت كنت باخد منها الحاجات اللي انا محتاجاها بس نسيت ايه اللي جوه الكرتونه. فتعالوا بقى نفتحها ونشوف ايه الخامات والادوات اللي موجوده في الكرتونه. مبدئيا الكرتونه دي بتاعه البرينتر بتاعي اللي بطبع عليه الصور، ولو حابين اتكلم عن البرينترات اللي عندي وبستخدم كل واحده في ايه اكتبولي في الكومنتس وانا هعمل لكم فيديو. اول حاجه معانا كده مش بستخدمها خالص من ساعه ما جبتها، موجوده عندي من زمان. ده فرخ خيش تقريبا، بس خيش بلاستيك كده، يعني مش الخيش اللي احنا عارفينه. تقريبا بيستخدم في الهدايا او الحاجات اللي زي كده، بيعمل شكل حلو يعني. وده سلك بلاستيك بنجيبه من محلات الحدايد والبويات، برضو ليه كذا استخدام كده وبيعمل تأثيرات حلوه وبيتباع بالمتر. وده فايل شفاف، باخد احيانا الفايل كده واقصه لما بكون عاوزه جزء شفاف زي المشمع كده. وده سلك تاني، وده سلوفان ملون بيتباع في المكتبات بالفرخ. استخدمته معاكم السنه اللي فاتت لما عملنا فانوس الخياميه، بيبقى متوفر منه الوان كتير، انا عندي اللونين دول بس. اما ده بقى ورق كريشه مستورد. من اكتر الحاجات الحلوه اللي بتتعمل منه هي الورود، بيتعمل منه ورود باشكال كتير، وفي منه الوان تحفه وهو غالي شويه وبيتباع بالرول. وفي كمان ورق كريشه الاورنج ده اللي هو المصري او النوع الرخيص او الخفيف، وبرده ليه استخداماته، وده مهم وده مهم. وده كيس فاضي ملناش دعوه بيه. وده بقى بايب كلينر، استخدمته معاكم في فيديوهات تزيين الاقلام. في منه الوان حلوه كتير جدا، وفي منه بيلمع كده زي ما انتم شايفين، وفي كمان اللي هو شكله قطيفه شويه كده، وكمان بيستخدم مع البوكسات والهدايا والحاجات دي، برضو شكله تحفه جدا. في منه الوان تحفه، وفي منه اكياس فيها كل الالوان، مش بتبقى لون واحد زي اللي معايا كده. وده انا كنت جايباه من العتبه. الكيس الفاضي بقى كان بتاع البايب كلينر دول. كده كله تمام. نيجي بقى لاكتر حاجه بتسالوني عنها، وهو مسدس الشمع. اولا الماركه دي حلوه جدا، ومن انضف المسدسات اللي انا استخدمتها في حياتي. درجه الحراره بتاعته عاليه جدا وبيسيح الشمع كويس، فالحاجه بتلزق في بعض كويس. وكمان الزرار ده حلو قوي، لان انا طول الوقت وانا شغاله بطفي واشغل ومش دايما جنبي الفيشه عشان اشيلها، وده بيحافظ على المسدس وقت اطول. وفي كمان نوع بحبه جدا، وده اللي كنت بستخدمه مؤخرا في الفيديوهات، لونه ابيض كده. بعد كده معانا الدبل فيس، ده بتاع حوائط، هو قوي جدا وكل حاجه، لكن بيبوظ الحيطه وما انصحش اي حد بيه. وفي نوع تاني احسن منه كتير هصوره لكم، بس هو مش في الكرتونه دي. ناس كتير سالتني على القطاعه القلب اللي انتوا شفتوها معايا في الفيديو الاخير، فتعالوا اوريكم بقى باقي اشكال القطاعات اللي عندي. القطاعه دي مميزه جدا، بتعمل شكل في زاويه الورقه، يعني مش بتعمل شكل عادي وخلاص. بصوا لو حطينا الزاويه بالشكل ده كده بتاعه الورقه، ولما نضغط عليها كده هتعمل الشكل التحفه ده في الورقه، بجد تحفه وبحبها قوي قوي. دي هتنفع الناس اللي بتعمل بوكسات والبومات واي اشغال يدويه بالورق. ودي خرامه ورق موجوده في اي مكتبه. انا بصراحه ما بقتش استخدمها مؤخرا كده، لاني جبت خرامه جديده احلى منها كتير، مريحاني جدا في الاستخدام، وكمان بعرف اتحكم فيها اكتر من الخرامه دي. كنت جايباها ب30 جنيه من العتبه. طبعا هتسالوني ليه جايبه كل المسدسات دي؟ ببساطه علشان انا كنت بشتري اي نوع شمع بلاقيه، وكان المسدس كفاءته بتقل وبشتري غيره وبركنه. وكنت بفكر ان السبب في ده هو ان المسدس وحش، لكن طلع في الاخر الشمع هو اللي بيأثر على المسدسات اللي معايا. ومن ساعه ما بقيت بستخدم الشمع التايواني ومسدسات كلها بقت شغاله تمام. ودي بقى مكوه لحام، بحب استخدمها جدا مع الفوم، واستخدمتها معاكم لما عملنا الساعه. وطبعا ليها استخدامات تانية، دي موجوده عند محلات الحدايد والبويات، وكمان معاها الحامل بتاعها ده علشان لما بتبقى سخنه بنسندها عليه. بعد كده معانا شويه ورق كريشه كده، حته تقيله وحته خفيفه او فرخ خفيف، مش عارفه دي كنت قطعها عشان حاجه تقريبا وبعدين ما عملتهاش. دي الغطا بتاع الخرامه اللي هي القديمه بتاعتي. بصوا بقى الخرامه القمر دي بتعمل 4 اشكال، وكمان الاشكال دي بتتبدل كده وبتتحط جوه البتاع اللي هي انا مش عارفه اسمها ايه دي، بنضغط عليها بتبقى سهله قوي في الاستخدام، اكتر من ان انتوا تستخدموا القطعه بنفسكم كده وتضغطوا عليها، ايديكوا هتوجعكم. ممكن بقى تعملوا بيها شكل في الورقه نفسها زي كده، او تستخدموا القلوب الصغيره اللي بتطلع دي، شكلها كيوت قوي، ممكن تتلزق على اي حاجه نزينها كده. بضغط ضغطه قويه هنا كده علشان اخرج القطاعه دي واحط شكل تاني. الخرامه او القطاعه دي انا كنت شارياها هي واغلب القطاعات اللي عندي من مكتبه في اكتوبر زمان شويه، او من فتره كبيره ما كانش فيه القطاعات دي متوفره في كل مكان، فكانت المكتبه دي الوحيده اللي بتوفرها. كنت بروح مشوار كبير جدا علشان اجيبهم. بعدين عندي الصمغ ده الماني ونوع نضيف جدا وبيلزق كويس، بس انا مش بستخدمه كتير بصراحه، مش بحتاجه، الغيره بيغني عنه. بايب كلينر تاني بالوان مختلفه، محتاجه بقى لون ذهبي علشان شغل رمضان، ان شاء الله هجيبه قريب. ودي مجموعه كده من الواشي تيب بالوان مختلفه، متوفره في المكتبات وبرده متوفره
متوفره في العتبه، وانا بجيبها بصراحه بالدسته، بستخدمها في تزيين الاقلام اكتر حاجه، وكمان ممكن تزينوا بيها اي حاجه انتوا عاوزينها. قطاعه تاني بس دي بقى مختلفه، دي بتعمل شكل في الورقه عادي جدا، حرف الورقه كده يعني مش زاويه الورقه، وشكلها قمر قمر قمر، بيبان شكلها اكتر لما بنقطع الورقه كلها زي كده. وده جذع شجره صغير بيستخدموه ككوستر، او كمان بيحطوا عليه دبل الخطوبه. وكمان عصيان الشيش طاووق دي بتخش في اغلب الاعمال اليدويه، فما فيش غنى عنها، وانا كمان عندي كذا كيس كمان غير ده. بصوا بقى القطاعه العملاقه دي كبيره جدا وبتعمل نقشه فظيعه، شكلها تحفه. ودي تقريبا كده انا جايباها من مكتبه اسمها الوان في الفجاله، دي جبتها من اواخر يعني الحاجات القطاعات اللي انا جبتها لما بدات اعرف اماكن تانية بتبيع القطاعات دي. وفي كمان الفراشه دي والقطاعات اللي شبه كده، الفراشه والقلب والحاجات اللي هي لوحدها كده دي بنقطع بيها على الورق وكمان على الفوم. لكن باقي القطاعات اللي شفتوها معايا في الفيديو كلها بتاعت ورق بس، حلوه جدا وبتعمل اشكال سريعه وبتسعفكم كده لو عايزين تعملوا عدد كبير من نفس الحاجه. وكمان النوع ده من القطاعات بتلاقوا منه احجام مختلفه، في كبير ومتوسط وصغير. ودي بقى في يونكة هدايا كده جاهزه، سهل قوي في الاستخدام، وكمان شكلها تحفه، وكمان في منها الوان كتير. بصوا بتتفتح كده وبنلاقي شريط حلواني كده، لو شدناه هتلاقوا الفيونكه طلعت معاكم كده بكل سهوله، شكلها حلو قوي ولطيفه. ودي قطاعه على شكل قلب، حجمها صغير، كان حجمها مناسب جدا بالنسبه لي واستخدمها كتير، فدي باظت بقى من كتر الاستخدام. ودي قطاعه على شكل ورده، حلوه جدا برضو. القطاعات اللي من النوع ده بقى منتشره اكتر من القطاعات بتاعه الورق اللي انا وريتها لكم في الاول. وقطاعه كمان بتاعه ورق برضو شكلها تحفه، بتبقى عامله زي الدانتيل كده. وده شكل تاني من القطاعات بتاعه زوايا الورق اللي انا عملتها معاكم. والقطاعتين دول بيقصوا الورق والفوم كمان زي ما قلت لكم. والقلب ده اللي انا استخدمته معاكم في الفيديو الاخير. قطاعه تاني وقطاعه كمان كنت بضيع فلوسي كلها عليهم. وده اللزق الاخضر اللي بلفه على الفرع بتاع الورده من تحت كده لما باجي اعمل ورود، متوفر قوي في العتبه عند المحلات اللي بتبيع الورد. ودي كمان قطاعه بس مختلفه شويه، بتبقى عباره عن قطعتين كده وهي مغناطيس بتلزق في بعض. هي معموله بالتصميم ده او بالطريقه دي علشان تقطع الورقه من النص مش من الحرف، يعني لو حطينا ورقه بين القطعتين دول هنلاقي القطعتين دول لزقوا في بعض كده، لو ضغطنا عليها كده هنعمل شكل في نص الورقه. انا لما شفتها انبهرت بيها جدا وحسيت ان هي هتفيدني، بس لما جبتها انا حرفيا ما استخدمتهاش ولا مره لاني مش عارفه استخدمها اصلا في ايه. وعندي الشكل ده كمان من نفس القطاعه اللي بتعمل شكل في نص الورقه. ودي اشكال تانية من قطاعات الورق، حقيقي كان نفسي اوريكم كل الاشكال على الورق عامله ازاي، بس ما حبيتش اطول الفيديو. ودي قطاعه على شكل دولفين كده. نسيت اقول لكم ان القطاعات اللي على شكل قلب او فراشه اللي بنعمل بيها اشكال على الفوم دي سهل تلاقوها في الفجاله او اي مكتبه كبيره، او حتى اونلاين على جوميا او امازون. وكل اللي انتوا شايفينهم دول اشكال لقطاعات الورق، دول كمان قطاعات ورق بس سعرهم كان ارخص شويه من القطاعات اللي انا وريتها لكم، وبصراحه ما عجبونيش خالص، نقشتهم ضعيفه ومش باينه خالص، والضغطه بتاعتهم نفسها كانت تقيله وبتوجع لي ايدي جدا. والقطاعات الصغنونه دي برضو من القطاعات الجميله قوي بس بتوجع الايد شويه. ودي بنطه بتاعت شنيور، وده بنستخدمه مع مكوه اللحام علشان نلحم اي سلك كده، بس انا مش فاكره اسمه ايه. جذع صغير تاني، وعلى فكره ده هتلاقوه في العتبه، وده اسمه تقريبا افيز او افيز مش عارفه. ده بقى لو ربطنا بيه اي حاجه مستحيل تفك. وفي منه صغير وكبير، وفي منه ابيض واسود، وبيتباع عند محلات الحدايد والبيوت. وده اول قماش جوخ اجيبه في حياتي، فجبت الباكت دي كده معرفش فيها 10 ولا 20. ده مقاس الورقه الاي 4 كده، فكان صغير جدا بالنسبه لي. ومن وقت ما عرفت ان قماش الجوخ بيتباع بالمتر وانا بستخدمه على طول بالمتر، وسبت ده حتى مش بستخدمه. الشنطة دي بقى مجمعة فيها شوية الحاجات الصغيرة الرفيعة دي اللي بتضيع. اول حاجة معانا كده المغناطيس اللي دوخني بجد، دوخني علشان اشتريه، كنت نفسي اعمل بيه حاجة معينة وما كنتش بلاقيه. الكلام ده طبعا كان زمان، بس دلوقتي مركون ومش بعمل بيه اي حاجة. بعد كده في الزوايا دي اللي بنستخدمها مع الكتب او الالبومات او المصاحف او اي غلاف يعني عموما. ده المقاس الكبير، وهتشوفوا معايا مقاس تاني اصغر منه. ودي مربعات خشب كده مكتوب عليها حروف، هي بتاعت حظاظات، انا مش عارفة انا جبتها ليه بصراحة، بس دي برضو من اقدم الحاجات اللي كانت عندي. ودي مشابك ملونة صغنونة كده وشكلها قمر، بس ما لقيتش منها غير اللون ده. وبعد كده جبت مشابك الوان احلى منها. بصوا بقى دي مش هعرف اشرحها لكم قوي، هي دي بتتحط في الورقة علشان ما تتقطعش، يعني لما بنعمل فتحة في الورقة بيتحط فيها الحتة المعدن دي، بس دي ليها مكنة معينة بتكبسها كده علشان الورقة ما تتقطعش من المكان اللي اتفتحت منه. ودي المشابك القمر اللي انا قلت لكم عليها، كلها الوانها تحفة. الخشب بتاع الحظاظة تاني، وده
فيها بتاع كده مش عارفه يعني، برضو كان ليا دماغ لوحدي كده وبفكر في حاجات غريبه وبجيب حاجات غريبه. وباقي الشنطه بقى مليانه حاجات معدن كده زي ما انتوا شايفين كده، اي اشكال معدن كنت بقابلها وكنت بشتريها. ودي الزوايا الصغيره شويه اللي انا قلت لكم عليها، ودي باقي الحاجات المعدن اللي انا برضو قلت لكم عليها. الشنطه دي كلها كده بكل الحاجات اللي فيها من محلات مختلفه في شارع واحد اسمه شارع حارة المزين، موجود في العتبه. لو حابين تشتروا حاجات زي كده ممكن تروحوا تسالوا هناك. كنت جايبه في البدايه المغناطيس ده علشان ملقتش المغناطيس التاني اللي انتوا شفتوه معايا. ودي كده كل الحاجات اللي كانت موجوده في الكرتونه دي. قولولي بقى حبيتوا الفيديو ده ولا لا؟ وكل اللي كمل معايا الفيديو للاخر عايزه اقول لكم خبر هيفرحكم، انا هصور لكم ان شاء الله في كل الاماكن اللي بشتري منها الخامات بتاعتي زي ما طلبتوا مني. فشجعوني كده بلايك وكومنت جميل زيكم، وباي باي.